في موضع آخر: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. بعث الله نبيه ليتم مكارم الأخلاق، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أحسنت خلقي فحسن خلقي. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل الأحزان، دائم الفكرة، ليست له راحة، طويل الصمت، لا يتكلم في غير حاجة، يفتتح الكلام ويختمه بأشداقه، ويتكلم بجوامع الكلم، كلامه فصل ولا تقصير، ليس بالجافي ولا المهين. وكان فخما مفخما، وجهه يتلألأ تلألأ القمر ليلة البدر، وكان يمشي هونا ذريع المشية، إذا مشى كأنما ينحت من صبب، وإذا التفت جميعا، خافض الترف، نذره إلى الأرض أكثر من نذره إلى السماء، جل نذره ملاحدا. يسوق أصحابه، يبدأ من لقيه بالسلام، لم يكن فاحشا متفاحشا ولا صخابا في الأسواق، ولا يجزئ السيئة بالسيئة، ولكن يعفو ويصفح. وقال عليه الصلاة والسلام: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ضرب النبي صلى الله عليه وسلم بيده شيئا قط إلا أن يجاهد في سبيل الله، ولا ضرب خادما ولا امرأة. كما غبي عن أنس رضي الله عنه أنه قال: ختمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين، فما قال لي أف ولا لما صنعت ولا ألا صنعت. قال الله تعالى: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أحسنت خلقي فحسن خلقي. بعث الله سبحانه نبيه الكريم على خلق عظيم، ليكون مثالا للفضائل الإنسانية، وقدوة للناس، ومنارة للأجيال، فكان حجة في كل زمان ومكان على كل رجل جاهلي يريد أن يثير الأحقاد، ويريد أن يدمر المجتمعات ويهدم القلوب. أيها السادة، قد أمر الله تعالى الناس ليعتصموا أسوته وقدوته صلى الله عليه وسلم بقوله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وأرسله إلى نوع البشر كافة، وتمثلت فيه نماذج رفيعة من الفضائل والكرامات، ودعاهم بحكمة ورفق وبتلاوة آيات الله عليهم وتزكية قلوبهم رويدا رويدا، وأخرجهم من ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. إخوتي الأعزة، هذا هو النبي الكريم عليه صلوات الله وسلامه، الذي كان على خلق عظيم، فتح الدنيا كلها بمكارم الأخلاق، وتممها في المجتمعات الإنسانية والمجموعات البشرية. نحن أمة هذا النبي المصطفى بالادعاء فحسب، ولكن ما أبعدنا عن تعاليمه وأخلاقه وآدابه، وما أقربنا إلى الأخلاق الذميمة والأمم المريضة الغريبة عن تعاليم الإسلام وأخلاق الإيمان وآداب الحياة. أسأل الله العلي القدير أن يجعلني وإياكم على أسوته الحسنة الطيبة. أكتفي بهذه الكلمات العديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.